يا مصر يا مركز الأشعار، قد غرقت قوارب الشعر من سقيا سحائبه، لكنني لم أزل في عرض لجته أطفو على ظهر لوح من قواربه. أستغرب استغراب بعض الناس مني شاعرا يتعالى، سبحان من منح القصيدة رفعة وتعالى، رفقا بقافيتي فلست مهيئا للنثر. إن النثر يثلم شفرة الشعرية المسنونة الجاثي لها فرق الفوارس في استكانة خصلة من شعر جارية كغصن بالنسائم مالا. النثر سلسلة تقيدني وغيري، شعره يبدو لوثبة فكره أغلالا. الشعر قاعدة وقد أدمنتها، والنثر كاستثناء قاعدة ليثبتها، فينتصر القريض مظفرا مختالا. شكل القصيدة حين يرسمها فمي شكل يفوق الصوت والأشكال، أشد الفصاحة موجزا وسواي يهذر كاتبا أزجالا. شعري إذا ما استحسن الإيجاز يخرج موجزا، وإذا بدا استرساله حسنا تراه تحول استرسالا، فترى الجمال بركبه في يمنة، وإذا مضى نحو الشمال ترى الجمال شمالا. عندي الأصالة دون أي تكلف، وسواي ينتحل الأصالة باكيا أطلالا. عندي الحداثة جوهرا لا مظهرا، وسواي يظهر بالحداثة سارقا محتالا. شعري تراكيب مبسطة مركبة كخيل راكضات في الفلا تتوالى، ينساب مثل النيل في مجرى الهدوء، وإن تحول غاضبا ألفيته مثل الجوارح ساقطا شلالا. ما زال يختار الطريق الصعب، ينطق بالحقائق جامعا ثوارنا من حول مدفأة الهوى، وسواي يجمع بالسكوت أو المديح جوائز السلطان والأموال. مصر القصيدة شعبها متوضئ بالشعر، والقطرات فوق جبينه تتلالى. مصر القصيد تمادت في مكارمه، كالماء يسقط طهرا من غمائمه. مصر القصيد وشعب سل قافية بتارة أشهرت في وجه ظالمه. الشعر في مصر قبطي بصومعة أو أزهري فخور في عمائمه، يندس بين جموع الناس في ألق كالقطن يزهو بياضا في مواسمه. الشعر في مصر تثبيت لعاشقها أو طلقة أطلقت في رأس حاكمه. فالقصر يهزأ بالأشعار في عبث، يجرجر البيت زورا في محاكمه. والقصر يقتل شعبا لا يهادنه، ويملأ الجيب خصما من تراكمه. والناس ترسل للسلطان قافية كركلة قد أصابت في محاشمه. الشعر نطق بإعدام لظالمنا، وذاك بعض جزاء عن جرائمه. أرتاع لا أرتاح، وهجاء من باع التراب مباح، وأنا لأرضي عابد مداح، وقصيدة الإزميل يشرخ في جدار الظلم طاقة عدله حتى تهب رياح. عوقبت بالليل الطويل ولهفة الشعر الأصيل، يبيت يحلم بالبديل، وأعين الرقباء تنخر في قصيدي عن معان خبئت بلحا بأكمام النخيل، وعن حروف قد يكون بها بوادر ثورة فيفيض نهر النيل. وبدأت إلقاء القصائد
والشعر في التصفيق زاهد، والحسن نحو قصيدتي بالطوع ساجد. صدرت مراسيم البشاعة والجمال هنا، ولا ملك ليصدره بمرسوم سوى مرثية تبكي على زمن القصيدة مثل صوفي تمسح في المراقد. والشعب من دون القصيدة في كهوف النثر راقد، ومواكب الشعراء تمدح في مراسيم من النثر الركيك، تواصل المدح الذي يمتد ما امتدت من القصر الموائد. وأنا أجهز الانقلاب ضد أنظمة المديح بهجوها، وبهجو من بالزور يمدحها، وأمدح كل من يهجو البشاعة كي تصير مواكب المدح الرخيصة من أمامي كالطرائد. وأنا بهجوي أو مديحي دائما في الشعر رائد. شعر تنفس نورا من تفرده، يسقي التراب بماء من تمرده، يهدي الكنيسة قداسا بقافية ولم يزل قائما في صحن مسجده، يصغي إلى النيل في ماضيه مرتجيا أن يستمر مسيل الماء في غده، حوى القديم جمالا في أصالته ويستثير ابتكارا في تجدده. كل السيوف بأمر الشعر قد شحذت، وتلك بعض كرامات لمبرده، تأكد الصبح في أنوار أحرفه فيهرب الليل خوفا من تأكده. كده الشعر في مصر مثل البدر منكمش، ومثل سعف نخيل في تمدده. مصر القصيدة في أبهى مفاتنها، والشعر في مصر في أقصى تمجده. مصر القصيدة وزنها من شهقة الأحلام في الزمن المعيب، مصر القصيدة ناي حب صاغه الفلاح تحت النخل في وقت المغيب. مصر القصيدة بالعروبة تلفظ اللفظ الغريب، مصر القصيدة قد بدت كالمشربية توقف النظر الصفيق وتدخل الفجر القريب. مصر القصيدة. وأشكركم.